صباح الخير البنات، كي دايرين؟ بغيتي دير كوكو؟ يلا دير كوكو. دير كوكو كوكو. صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز الي بيان. المهم يعني صغير كيشوفني هزيت باش نصور كيجي يخشي راسو. نهار جديد، فيديو جديد. مهم هاد لا فيديو بحال كاع لي فيديو اللي غنبدا نحط لكم هاد الايام، يعني ما كاين ما يدار، راكم عارفين الا ما بارطاجيناش معكم شي هوايات اولا شي حاجه ما كاين ما يتبارطاجا. نشوفوا حجباني راه البارح كنت دايره لهم هكا لا بودغ باسكو صورت لكم واحد توتو، ماشي توتو ميك اب في انستغرام. الناس اللي باقي ما متابعينيش في انستغرام نخلي لكم هنايا، كنقول لكم سيروا تابوناو عندي في لو كونت انستغرام. كنحط لكم هكا دي ستوري، يعني ما كنشاركهمش في يوتيوب مي كنحطهم في الانستغرام ديالي. المهم شوفوا يلا درت كلوز غير باش نبانو شويه. شوفوا لي بايت باقين باسكو البارح صورت لكم قلت لكم لا فيديو كنت دايره لي بايت. اي فوالا. مهم اليوم نهار جديد فريمون في انستغرام. البارح وصلوني بزاف لي ميساج من عند البنات اللي متابعيني في الانستغرام على قبل واحد الخبيزات بارطاجيتهم في لو كونت انستغرام فريمون ساهلين ورابيد، مي ما قديتش نجاوب على كل شيء. فريمون وصلوني بزاف ديال لي ميساج، دونك جي ديسيدي انني اليوم نشاركهم معكم. غنحاول نبارطاجي معكم هكا دو غوسيت. الا كانت عندي اون غوسيت لي كبيره غنبارطاجي معكم غوسيت وحده، الا كانوا عندي دي غوسيت لي خفاف غنشارك معكم جوج. المهم اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الخبيزات ديالي، اي او ميم طون غادي نشارك معكم في العشيه لي كوكيز اللي غادي نصاوب نديرو بهم الكوتي. وهانتوما معايا غادي دوزو معايا عاوتاني هذا النهار، وكنقول لكم بقاو معايا. دونك فوالا البنات، انا وجدت المقادير هنايا. انا كناخذ العبار بهذا الكاس ديال العصير، كندير كاس واحد ديال الطحين ونص كاس ديال الفينو. بوغ الناس اللي كيسولوني على اينا ماركه كندير ديال الميمونه بجوجهم، فينو ميمونه وطحين ميمونه. كندير معلقه ديال الخميره حبيبات ومعلقه صغيره ديال الملحه. دونك هادشي اللي كنستعمل الوحيد، ما كنزيد حتى حاجه. ديجا كنت بارطاجيت معكم واحد لا غوسيت قبل، كنت كندير فيها الحليب ومهم شحال من حاجه نيدو. مي هادي فريمون كيطلع الخبز ديالها احسن. وكاس ديال الماء هكا باش كنجمع. اي بيان سور كنزيد شويه ديال الطحين فاش كتبان لي العجينه، يعني ما مجموعاش مزيان كنزيد هكا غير بيديا. سينون بوغ العجينه البنات راه ما كنستعملش كاع البيتخان ديالي، كنبغي نعجن بيديا صراحه. سورتو الخبز كنبغي نعجنو بيديا، دونك كنخلط كلشي هنايا. المهم نتوما غادي تشوفوا معايا لي زيطاب. المهم ماشي لي زيطاب، راه غندير كلشي بدقه ونجمع العجينه ديالي ونوريكم. فوالا البنات، دونك ها هي العجينه ديالي كيف ما شفتوا. شوفوا انا كندير غير كونتيتي قليله باسكو الا بات الخبز ما كنبغيوش ناكلوه لغد ليه. دونك كنديروا 5 الخبيزات كنديرهم صغيورين. راكم البنات اللي يتبعوني في انستغرام راهم شافوا الخبيزات اللي درت، دونك غادي نقطعهم على القياس اللي بغيت. المهم انا هاد لا كونتيتي اللي درت اليوم البارح خرجت ليا 5 ديال الخبيزات صغار. دونك غنحاول حتى دابا نديرها. دونك هانتوما شفتوا
ليا. دونك هنا خرجوا لي 5 الخبيزات صغار. اي بوغ العجين كنعجنهم بالحرش، يعني كنكورهم بالحرش فريمون كيجيو زوينين. وعاوتاني كل واحد ولو ديالو، يعني تقدروا ديروهم بالطحين. مي سينو بوغ البنات اللي البارح سولوني راه درتهم بالحرش. دونك كنبقى غادا بحال هكا، كندير الكويرات ديالي و كنعجنهم. المهم انا ما كنتسناش العجينه تخمر، ما عرفتش كل واحد ولا زيطاب ديالو. مي المهم هذه هي ليطاب ديالي اي فريمون كيجي طالعين. هانتوما غتشوفوا في الاخر. ماما It's all the same, how some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. فوالا البنات، دونك هما الخبيزات ديالي كيف ما شفتوا هاد لا كونتيتي اللي قلت لكم كيخرج لي 5 الخبيزات صغار. دابا غادي نغطيهم يخمروا مزيان فريمون، عطيوهم راحتهم يخمروا على راحتهم حتى يبان لكم الخبيزات بداو كيتنفخوا. وخشيوهم في الفران على درجه ديال 180 درجه اولا 200 درجه ماشي مشكل، وشعلوا عليهم غير لتحت حتى يبانوا لكم بداو كيتحمروا من الجناب، عاد شعلوا عليهم الفوق. المهم نخشيوهم في الفران يخمروا ونخشيوهم في الفران ونرجع نوريكم لو ريزولطا كيفاش كيجي. باغا نشوفوا الفران كيسخن. الخبيزات راه باقا ما درتهمش في الفران، قلت لكم حتى يخمروا مزيان. دونك جيت نبروفيتي باش ما نبقاوش غير هادشي تاع الكوزينه، باسكو انا راه ماشي غضحكت معكم هذيك لا فيديو، ما قلبتش لاشين ديالي طبخ. مي جيسي انني لو ماكسيموم بوسيبل نعطيكم هكا افكار، باسكو حتى انا بعض المرات كيتقاداو لي افكار ديال شنو غادي نوجد، كندخل يوتيوب وكيطيحوا عليا افكار جديده وكنصاوب حوايج جداد. المهم جيت نبارطاجي معكم هاد لو غلوس هذا اللي دايره. شوفوا غير كيعطي غير لا بريونس في الفم وكيعطي واحد الافي روز. دونك هذا كنت خديته من بريمور باورو تشوفوا. دونك فريمون زوين، ما كنديروش بزاف، كنديرو هكا في الدار فاش كنكون منها كيدغاطي ليا فمي، باسكو داير بحال بوماليف. اي بزاف منكم سولوني على هاد التصنيقه هادي هادي ماشي شنو لا مارك، ما عقلتش على لا مارك فريمون مشات ليا، عارفاها مشات ليا عادو بلا مش طراجم. المهم مشات ليا هادي ماشي هاديك لا مارك الغاليه، هادي غير الجوب ديالها. هادي سميتها ميراكل اكزيست، دايره 5 اورو. خديتها حتى هي من بريمور. دونك هادي كديروها لحناكم، كديروها حتى لي ليفر ديالكم، كتحطوا بحال الكلوس، هي البغوز ديالها بحال البلوز الكلوس، كتحطوا نقيطات في وجهكم وفمكم وكتطابوطيو هكا بيديكم وكتايطاليوه فمكم وكيعطي واحد ليفي زنيكا ناتوريل. دونك فوالا بوغ البنات اللي سولو. دابا غادي ندوز غادي نصوب بوغ الغدا. بعدا ما قلت لكم غادي ندير غير السول في الفران. لا غوسيت ديجا بارطاجيتها معكم. كندير ليه غير شويه ديال القامه وكنخشيه كنلويه في بابي كويسون كنخشيه في الفران بدا يفخيط. وغنوجد شويه ديال الفول باسكو جبناه وقلت علاش لا ما نصايبوش كناكلوه صراحه. والبارح كنت صايب شويه ديال الزعلوك، دونك غادي نحط شويه ديال راكم عارفين الحوت كيبغي لي سالاد. غادي نوريكم المقادير اللي كندير في الفول ديالي وهانتوما معايا. دونك فوالا البنات بوغ الفول ديالي ها هو ديجا هنا مغسول ومنقي. غادي زدت فيه الربيع، زدت فيه طريفات ديال الحامض مصير قطعتهم بطرونش، وفيه هنايا واحد جوج سودانيات صغيورين بغيت نوريهم لكم. دونك هكا. دونك هادشي اللي قطعته وزدتو درتو ديريكت هنايا. سينو بوغ مقادير نفس المقادير ديال الحوت بوغ الناس، يعني كنظن ان كلشي كيدير نفس المقادير. دونك غادي ندير فيه هذا الحار، تحميره، كمون، بزاز، كنجبير، مليحه، زيت العود حتى هو، ثومه غبره وشويه ديال الخرقوم. دونك هادشي اللي كندير فيه وكندير ليه الماء ديالي وكتسدوا عليه باش يطيب مزيان. دونك جيسبر يكونوا هادو هما المقادير اللي كديروا حتى نتوما. المهم ندير المقادير ونرجع لكم.
the same as some things never change. I couldn't stop and say enough. It's all the same, but you won't take the blame, even when you are blowing up. البنات عرفتوا الريحه كتشهي ما شهيتكم اللي ما عندهاش الفول حقها في الجنه. بوغ البنات الفول انا صراحه ما كنشريهش ما مرقيش، كنشريه من كارفور ولا مرجان هكا كونجلي، وصراحه كيصدق ليا زوين يعني ماشي اول مره، فريمون ريحته كتشهي. بعطيني الصحه. قلت شكون شكار العروسه ما عرفتش شكون. المهم البنات ملي قلت لكم هاد شكار العروسه ولا نتفكر واحد لابوني صيفطات لي الميساج قالت لي نرمين هادشي اللي كنديرو راه غلط. اشنو يعني صرا كيشوفني كنصور قالت لي هادشي اللي كنديرو راه غلط، راه رجالاتنا اون فوا يدوز الكونفينمون ما يبقاو يجيبوا لينا حتى خبزه، غنوليو نعجنوا نطيبوا نديروا كلشي. ياك غدا تعاون ماما، غدا تعاون ماما. يلا ديري بيت ديال موح لا ديال انت موح الله الله الله. دونك فوالا هادشي اللي كاين هكا كيدوزو نهاراتنا مضاربه معايا. يعني اسمع ما نوريكم الدار عرفتو كي جمعتها الصباح ما نقولش لكم جمعتها شوفوا شنو دار ليا. شوفوا جاب لي لي جوه كيلوح في الارض، هادشي راه كنجمع من وراه دونك كيبقى هو كيجبد وانا كنرد. دونك هكا كيدوزو نهاراتنا راه كنا بحال مي ما علينا غير بالصبر ما عندنا ما نديرو. دونك فوالا هادشي اللي كاين. اون فوا يجي الغدا ديالي ويوجدو خبيزاتي نرجع لكم. اي فوالا لي في دونك هما الخبيزات ديالي. المهم يلا خرجتهم من الفران راه باقي سخان. دونك شوفوا واحد الغلط اللي درت، المهم نورمالمون تيخرجوا ليا منفوخين كثر من هكا. الغلط اللي درت سي كو نسيت ما شرطتهمش وتخشيتهم الفران وانا نتفكر وانا نمشي كنجري وشرطتهم دونك هبطوا ليا شويه. مي واخا هكا كيجيو مزيانين مي نورمالمون تيخرجوا فريمون منفوخين بحال ديال الباتيسري. مي المهم حتى هكا جاو زوينين، غير هو ما ديروش الغلط اللي قلت لكم. شرط اون فوا يخمروا شرطوهم وخشوهم في الفران. انا نسيت هاد ليطاب راكم عارفين من اكسوار ويانيس مي انتوما. المهم انا نحط نوريكم كيفاش دايرين من الداخل. فوالا البنات دونك فريمون مازال غادي نعاودهم المره الجايه ونوريكم كيفاش كيجيو باسكو فريمون بقى فيا الحال ما خرجوش منفوخين بزاف. كيف ما قلت لكم ما بغيتهمش يجيو هكا منفوخين بلا هاد الشريطات، راكم عارفين تعطيو واحد لو شارم الخبيزات. مي مهم راه صدقوا هانتوما شفتوا فريمون صدقوا زوينين. نتسناو يبردوا شويه ناكل واحد الخبيزه انا ويانيس. دونك فوالا هادو هما الخبيزات ديالي اليوم غادي نغطيهم. المهم الفول ديالي راه هو قريب يطيب. درت قطعت شويه ديال الخيار، غادي ندير هنايا شويه ديال الزيتون مشرمل، وعاده باش غادي نحط شويه الزعلوك والفول ديالي والحوت ديالي نديرو في الفران وبصحه وراحه. ومهم فاش يوجد كلشي نبارطاجيه معكم ان شاء الله. ولي في المهم كندوب شويه يعني غديت ودرت ليه لا سيست ديالو. اسامه ما عرفت شنو نسينا نسينا المناضه. كنقول اشنو علاش هبط نسينا المناضه ما بقاتش عندنا. مهم مشي ياخذ داكشي اللي خاص غابيدمون ويرجع. عاد باش غنشارك معكم الطبيله. مهم انا راه درت الفران شعلته على الحوت ديالنا وشعلت الزيت على الفخيط. مهم غنشارك معكم الطبيله ديالنا ونشوفوا راه بدلت حوايجي لبست هكا غير دي جينز وتيشيرت باسكو فريمون ما كانت سوبورتيش انني نضل في الدار بالبيجامه باسكو غير لو فيت اننا بالبيجامات ديالنا كيدير ليا الستريس والخنقه. واخا كنصور لكم وكندوز معكم النهار وكنضحك مع لي زابوني كندوي معاهم تقريبا كل نهار في انستغرام، ولكن والله ما نكذب عليكم البنات سيكورا كتحسوا بواحد الخنقه غتموتوا غير بستريس وبلا ديبرسيون. انا قلت لهم وليت داخله في لا ديبرسيون فريمون. زعما كنحاولوا او ماكسيموم ان ندير واحد لينيرجي بوزيتيف الوغ كو راه مضروبه فينا حتى العظم كيف كنقولوا. ايوا هادشي اللي عطا الله. مهم غادي نتغداو نبرك شويه نرتاح وديك الساعه نوض نصاوب لي كوكيز وهانتوما معايا. اي فوالا البنات دونك دابا دزت نصاوب لي كوكيز ديالي. دونك شوفوا لا روسيت فريمون فيها مقادير قلال، كنحاول نبارطاجي معكم هكا دي روسيت اللي فريمون رابيد وساهلين. دونك هنا بور لي كوكيز غنحتاجو كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزبده مذوبه، بيضه، معلقه نص معلقه ديال بيكربونات دو صود. دونك هذا غير نص شوفوا ما عمرتهاش،
سويتيز ولي بيبيت دو شوكولا. المهم السويتيز تقدروا تستغناو عليهم. انا ما لقيتش دوك لي سمارتيز صغار وسما جاب لي غير هادو الكبار، ماشي مشكل غادي نديرهم غير فشي وحدين، مي الاخرين غادي ندير فيهم هكا لي بيبيت هكا صغيورين. دونك فوالا و زلافه ديال الطحين. دونك هادشي اللي غادي نحتاج. غادي ندير لو ميلونج كامل في دقه ونخلطهم ونوريكم كيفاش كيجي الخليط. اي فوالا لي في. دونك ها هما لي كوكيز ديالي. المهم درت فيهم لي بيبيت ذوقتهم شويه هرست باسكو دايرين بحال ام ماشي سمارتي صغيورين. دونك جيسبر يصدقوا. المهم هاد لا غوسيت عطاتها ليا عابر انجوي يور ميك اب اللي كنقولها ان كوكو من هنايا. دابا غادي ندخلهم لو فوغ غير من التحت على 180 درجه لمده 12 دقيقه حتى ربع ساعه او ماكسيموم ونخرجهم. جيسبر يصدقوا ونرجع لكم من بعد. اي فوالا لي شيري ها هما لي كوكيز ديالي وجدوا. المهم بور اون بروميير فوا راه جاو زوينين الصراحه. دونك فوالا. المهم انا كنت بغيتهم كنت تشقوا مي شوفوا هانتوما هذه بدات كتشق باسكو الاخرين كملتهم غير بيديا ما درتش بلا كويير مي سينو جاو زوينين. هما كون كان سمارتيس كان غادي يجي احسن. اي فوالا فريمون ريسيت زوينه و يعني رابيد، يعني اللي غيبغي يدير ان غوتي هكا لوليداتو رابيد هادي غوسيت زوينه. اي فوالا نقلب لا كاميرا ورجع لكم. اي فوالا لي في. دونك هكا دوزت النهار ديالي. هادي راه 6 ديال العشيه. المهم هما لي كوكيز ديالي. قولوا لي لافي ديالكم في لي كومونتير لتحت. الا عجبوكم خليوها لي لتحت، الا ما عجبوكمش ولا بانت لكم شي حاجه ناقصه خليوها لي لتحت. المهم صراحه وليت كندير دي زيفور، وليت كنحاول ندير فيو كو باكا في الدار ندير شي حاجات عمرني ما جربتهم. دونك فوالا لي كوكيز ديالي صراحه دقناهم جاو لذاذ. اي فوالا دونك هادشي اللي كاين هكا داز النهار ديالنا. دونك دابا غادي نبركو ناكلو لي كوكيز ديالنا نتفرجوا شويه انستغرام ها يوتيوب باش ندوزو النهار ديالنا. سينو بوغ العشاء غادي ندير غير دي برغر اولا دي توست ولا شي حاجه رابيد. اي فوالا جيسبر تكون عجباتكم هاد لا فيديو اللي كدوري علينا الطفل ديالك. المهم كيف ما قلت لكم هكا لا فيديو ديالنا غتكمل. جيسبر تكون عجباتكم. اللي عجباتكم ما تنساوش خليو لي لايك اي سينو نقطوا لي لتحت على 10 كيفاش كيجيكم هادشي اللي كندير. خليوها لي تحت في لي كومونتير. اي فوالا كنعطيكم رونديفو فيديو ما يجي ان شاء الله. جيسبر انكم تبروبوزيو عليا دي زيدي ديال لي فيديو في لابار في لي كومونتير اللي نقدر ندير لكم يعني مختلفين على هادشي ديال الطياب. كنقول لكم السلام عليكم، غو بيزو، باي باي.